السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا في أحسن الأحوال. C'est la deuxième partie des micro-organismes. Donc la première partie, on a vu la diversité des micro-organismes et le mode de multiplication chez les micro-organismes. شفنا تنوع الكائنات الحية وأصناف الأنواع ديال الميكرو-organismes ou les modes de multiplication أنواع التكاثر. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On va essayer de voir, on va essayer de traiter quelles sont les propriétés pathogènes des microbes. شنو الخصائص المولدة ديال les microbes ولا ديال les micro-organismes. La première propriété أو خاصية كتميز les micro-organismes c'est la multiplication التكاثر rapide يعني التكاثر السريع. On va commencer la multiplication rapide chez les bactéries et chez les virus. Donc on va commencer par les bactéries. L'autre qui représente la multiplication des bactéries dans un milieu nutritif renouvelable يعني التكاثر البكتيري في واحد الوسط غذائي بحال متجدد. شنو كنقصدو بغونوفلابل هنايا؟ كنقصدو باننا كنبقاو نديرو هادوك لي زاليمون كنبقاو نضيفوهم بشكل مستمر باش هذوك البكتيريا ديما يلقاو les éléments nutritifs. Donc par exemple on prend une bactérie. حنا شدينا واحد البكتيري pendant 20 minutes شنو كنلاحظوا بان la bactérie subit une croissance كيوقع لها واحد النمو. Après elle se divise en deux par la division cellulaire et nous donne deux autres bactéries. يعني خلال 20 دقيقة انطلاقا من بكتيريا واحدة يمكننا الحصول على اثنين، يعني بكتيريا واحدة كنقاسم كتعطينا جوج ديال لي بكتيري par la division cellulaire عبر الانقسام. L'une de ces deux bactéries يعني كل واحدة من هذه deux bactéries capable de se diviser et de nous donne deux autres bactéries كتعطينا عاود جوج ديال بكتيريات أخرى خلال 20 دقيقة. لأنه البكتيريا في الوسط الملائم في واحد الميديو نيوتريتيف إذا كانوا غنفراد غيبقاو ينقسموا بشكل مستمر وبشكل سريع جدا. يعني تخيل انت بكتيريا واحدة خلال 20 دقيقة تعطينا جوج ديال لي بكتيري، ولكن نفترض احنا في الأول كان عندنا 100 بكتيريا غير 100 ما نقولوش 1000 ولا 2000 ولا مليون، يكون غير 100 بكتيري خلال 5 ديال الساعات حصلوا واحد العدد ديال البكتيريا ارتفع بزاف. يعني c'est-à-dire se caractérise ayant la capacité de multiplier rapidement. Document 3 représente l'évolution du nombre de bactéries dans un milieu de culture هنا غيكون non renouvelable، يعني ما بقيناش كنضيفوا الأرضية بشكل مستمر. هذا c'est le nombre des bactéries au million par rapport au temps en heure. Le temps 0 le nombre des bactéries égale à 0. Par exemple le temps 5 heures خلال 5 ديال الساعات le nombre des bactéries elle dépasse 100 millions بكتيري. يعني في الأول كان صفر، خلال 5 ساعات الرقم البكتيريا انتقلت من صفر إلى 100 مليون بكتيري. مثلا في 10 heures كنلاحظوا يوصل à peu près à مليار 800 مليون، وصل مليار و800 ألف مليون بكتيري. دونك النومبر est très élevé. ولكن ملي كندوزو حنا 10 heures شنو كنلاحظوا بان النومبر ديال البكتيريا لي ان بو بري ديميني، ولكن هو فريمون غيبقى كونستانت، غيبقى كونستانت ولكن ما غينقصش. علاش هنا غيولي كونستانت ما غينزلش؟ لان قلنا بان لي ميديو كولتور سكون نو رونوفلابل، يعني الأغذية ما لقاوش الأغذية باش غيزيدوا ينقسموا بشكل مستمر، وبالتالي شنو غيبقى لو نومبر دي بكتيري إل ريست كونستانت، غيبقى ثابت. Donc les bactéries se caractérisent par leur capacité à se multiplier rapidement par la division، يعني عندهم قدرة على أنهم ينقسموا أو يتكاثروا سريعا جدا عبر الانقسام. وشاك بكتيري est divisée en deux، بحيث كل بكتيريا تنقسم إلى جوج ديال لي بكتيري. Pour les virus se multiplient à l'intérieur des cellules vivantes، يعني جميع les virus qui يتكاثروا à l'intérieur des cellules vivantes. Donc حنا شنو نقولوا اليوم ce sont des virus parasites obligatoirement، أنهم بارازيت أو هما متطفلات إجبارية، يعني ما كيقدروش يعيشوا بوحدهم، خصهم ضروري واحد السيلول هوت، واحد الخلية مستضيفة. Qu'est-ce qu'ils font? Ils détruisent la cellule hôte. ملي هما كيتكاثروا à l'intérieur de la cellule شنو كيوقع عليها؟ la destruction. جميع لي فيروس بحال كورونا نفس الشيء. باغ اكزومبل حنا نفترضوا هذا هو كورونا غيعطاك لي سيلول دو تيسو ريسبيراتوار، يعني الخلايا ديال الرئتين. ملي وصل هذاك لو فيروس او نيفو ديال لي سيلول غيلتصق، عنده لي ريسبتور، هنايا عنده لي ريسبتور كوم فو ايسي، عنده لي ريسبتور غيلتصق مع لا
membrane cellulaire de la cellule ويوقع عليه la liaison à la يدخل vers la cellule. لا يدخل par exemple هاد الكورونا يدخل à l'intérieur de la cellule des cellules respiratoires, les cellules du poumon, du tissu respiratoire. يوقع عليه la multiplication rapide à l'intérieur du cellule. Après شنو كنلاحظ هنا كيوقع على ليز دو نويو لو نويو لاحظوا لا كولوراسيون كيتبدل يعني لا ليز دو نويو ما بقاش وقع الهدم ديالو. ابري لا ليز دو نويو كنلاحظ بان هنايا بحال بان هاد لي فيروس كياخذوا واحد لا بارتي دو لا ممبران سيتوبلازميك دو لا سيلول وكيوقع لا ليبراسيون ديالهم. ابري لا ليبراسيون دي فيروس لا سيلول éclatée او لا elle est détruite كيوقع لا ديستركسيون دو لا سيلول. جميع لي فيروس كيديروا لينا نفس الشيء. اول حاجه كيوقع لا فيكساسيون ديالهم، ثاني حاجه كيدخلوا فيغ لا سيلول، كيوقع لا ميتيبليكاسيون رابيد تري رابيد على الانتير دو لا سيلول، من بعد يوقع لا ليبراسيون ديالهم وهذيك لا سيلول اوت اللي كانوا فيها عدمت. ولكن هذا كل فيروس شنو غيدير؟ غياتاكي اوتر سيلول، غيمشي فيغ لي زوتر سيلول وغيدير لا ميم هاد لي ميم زيتاب، غيدوز لي ميم زيتاب غيدير دوز اوتر سيلول. دونك ils se caractérisent, les virus se caractérisent par leur capacité à multiplier très rapidement. Maintenant, la deuxième caractéristique des micro-organismes, c'est la sécrétion de la toxine. La toxine ou السم عندهم قدرة على إفراز السم. Le tétanos ou le الكوزاز est une maladie dangereuse causée par une bactérie appelée bacille tétanique. يعني الكوزاز هو واحد المرض خطير جدا، السبب ديالو هو واحد بكتيريا اللي كنسميوها bacille tétanique، عصيات الكوزاز. Pour comprendre comment elle affecte باش نفهموا كيفاش كتاثر هذيك لا بكتيريا شنو غنديروا اون رياليز لي زيكسبيريونس سويفونت. وهنا عندنا 3 جروب A جروب 2 جروب 3 ناقص 3 ديال لي سوري. بالنسبه للجروب A شنو غندير ليه؟ غندير له لانجيكسيون دو 1 سنتيمتر كوب دو باسيل تيتانيك، كنحقن فيه 1 سنتيمتر مكعب ديال هذوك لي باسيل تيتانيك هذوك البكتيريات. شنو كنلاحظ لو ريزولتا؟ c'est l'apparition des symptômes du tétanos يعني ظهور أعراض مرض الكوزاس puis la mort des souris. جميع الفئران اللي حقنا لهم هاد لي باسيل تيتانيك المور يعني ماتوا كلهم على المور. بالنسبة للجروب نوع عشان لو جروب ديال لي سوري شنو غندير له انجيكسيون دو 2 سنتيم كوب دان فيلتر بويي لي باسيل تيتانيك يعني غنحقن فيه غير يعني غنشد اول حاجه غنشد هذوك لي بكتيريا غنسخنهم يعني غنغليهم مزيان في واحد الماء وانا ما غناخذش هذوك لي بكتيريا ولكن اللي غنحقن هناك الفرش غندير لانجيكسيون ديال دو فيلتر بويي دي باسيل تيتانيك يعني غير الماء في غليت فيهم هذوك لي باسيل تيتانيك. وكنلاحظ انني ما حقنش لي بكتيريا غير هذاك لو فيلتر وكنلاحظ بانه لاباريسيون دي سيمبتوم دو تيتانوس ظهور اعراض داك المرض بوي لا مور دي سوري ثم موت الفئران. جميع لو جروب اللي حقنا لهم هاد الفيلتر بويي ماتوا داك الفئران. اخر حاجه جروب 3 لانجيكسيون دو 2 سنتيمتر كوب دو لو ديسيلي استيريليزي كنحقنوا الماء عادي وماء معقم في واحد الجروب ديال الفئران. شوف كنلاحظوا لي سوري فيفونت بقاو على قيد الحياه. دونك كونكلي فو شنو خصكم تستنتجوا؟ اول حاجه ملي حقنت انا لي باسيل تيتانيك في الفئران ماتوا، هاستنتج الاول هاستنتج بان هذوك لي باسيل تيتانيك هما السبب ديال لو تيتانوس وهما السبب ديال لا مور دي سوري. ثاني حاجه ملي انا ما حقنتش في هذه الحاله دي ما حقنتش هنايا لي باسيل حقنت غير لي فيلتر ديالهم. غنستنتج بان هذوك لي باسيل ملي سخنتهم طرحوا واحد السيفسونس اللي هي شيميك، واحد السيفسونس شيميك ولكن توكسيك يعني ماده سامه طرحوها بداك الماء اللي غليناهم فيهم وداك الماء اللي حقنته انا في الفئران هو السبب ديال ظهور اعراض المرض وموت الفئران. دونك كونكليو خصنا نستنتجوا بان هاد لي باسيل تيتانيك شنو كيديروا؟ ليبير واحد لا توكسين كيطرحوا لنا واحد الماده اللي اسمها السم. Donc, on conclut que certaines bactéries, comme les bacilles tétaniques, ont la capacité de sécréter une substance mortelle ou la toxique appelée la toxine. يمكن لنا نستنتج بأنه بعض البكتيريا بحال هاد لي باسيل تيتانيك اللي شفناهم دابا عندهم la capacité de sécréter عندهم القدرة على إفراز une substance mortelle أو لا توكسيك، عند واحد المادة السامة اللي كنسميوها لا توكسين السم، ولكن كنسميوها لا توكسين الترجمة ديالها هي السمين يعني التصغير ديال السم، يعني السمين واحد شي حاجة اللي هي ميكروسكوبية كتطرح السم، بينما السم اللي كنقول السم يعني كائن حي كبير كيطرح السم. Donc appelée la toxine ou une petite dose d'entre elles entraîne directement la mort، يعني بمجرد واحد الكمية صغيرة جدا من هذاك لا توكسين كتؤدي إلى وفاة ديال لي جروب بحال ديال لي سوري اللي شفناهم دابا. La troisième caractéristique des micro-organismes, c'est le changement et le développement rapide. يعني
التغير والتطور السريع. Certains virus sont caractérisés par leur capacité à changer sa forme. زاد لي فيروس لان هذا الشونجمون اي ديفلوبمون كيميز بزاف لي فيروس، هذا هو المشكل. عندهم القدره على انهم يشونجيو لا فورم ديالهم، الشكل ديالهم تبدل، سا ستركتور يعني البنيه ديالهم والهيكل ديالهم، اي سي بروبريتي يعني والقدره ديالهم. مثلا في الاول كيكونوا قادرين يعطيو لنا مرض واحد، اذا تغير يعطينا المرض الثاني او المرض الثالث اكسيتيرا. Ce que rendre le corps incapable de les résister. هذا هو السبب أن الجسم كيكون incapable de les résister، كيكون غير قادر على المقاومة هاد لي فيروس. et donc c'est difficile de les contrôler، وصعبة جدا مراقبة هاد لي فيروس et de les traiter. هذا هو السبب ديال الصعوبات في معالجة هاد لي فيروس. مثلا حنا نفترض مثلا عندنا واحد الانفلونزا فينوزا كما كان عندي واحد الفيروس، عندي انفلونزا فيروس. هذا الفيروس مثلا غيكون الحاله الاولانيه ديالو هو هكا بالضبط، هذا الفيروس يقدر هذا الفيروس يديفلوبا، يوقع له شونجمون اي ديفلوبمون، يعطي لي واحد الفيروس نيميرو 2. شنو كنلاحظوا هو نفس الشيء ماتيريال جينيتيك بحال اللي كاين لداخل، ولكن شنو اللي مختلف؟ كاين لي ريسبتور اللي كاينين هنا، ريسبتور ممبراني على المستقبلات اللي كاين على السطح ديال الفيروس كيتبدلوا، وبالتالي هذا الفيروس غيولي كيسبب لنا مرض اخر. يقدر هذا الفيروس نيميرو 1 يتبدل في حاجه اخرى، يعطيني الفيروس رقم 3. الفيروس رقم 3 كيسبب مرض اخر. نفس الشيء بالنسبه يقدر يتبدل يعطي واحد فيروس اخر هو نيميرو 4. هذا الفيروس هذا كيبروفوكي دي زوتر مالادي. دونك باش كيتميزوا هاد لي زيترو فيفون هاد لي فيروس اون لا كاباسيتي دو شونجي اي دو ديفلوبي تري رابيدمون. واخر حاجه سي لا بريزونس دو كابسول، يعني بعض لي ميكرو اورغانيزم كيتميزوا بلا بريزونس دو كابسول، اولا بحال واحد المحفظه، بحال واحد الصاك، واحد الغطاء كيحميهم. دونك لا بنوموني الالتهاب الرئتين est connu par le taux aigu, la fièvre, maux de la tête avec une fatigue. يعني بين أعراض هذا المرض هو ألم في الرأس، الحرارة، تعب etc. L'origine de la maladie est un diploco qui se trouve dans la nature sous deux formes. L'origine de la maladie على سبب هذا المرض واحد البكتيريا اللي كنسميوها ديبلوكوك. البكتيريا الاسم ديالها ديبلوكوك qui se trouve dans la nature sous deux formes. في الناتور كنلقاوها على شكلين. الشكل الأول هي ديبلوكوك avec une capsule، واحد البكتيريا اللي عندها واحد الغطاء. الشكل الثاني هي ديبلوكوك sans capsule، ما عندهاش داك الغطاء. Pour connaître la virulence de la capsule, Griffith a réalisé les expériences suivantes. باش نتعرفوا على la virulence يعني الشدة ولا التأثير هاد لا بكتيري، واحد العالم سمي ديالو غريفيث ا رياليزي دار لنا هاد لي اكسبيريونس اللي غنشوفوا دابا. شدينا واحد لو جروب ديال لي سوري اللي غنسميو جروب 1 اس 1 ودار injection des diplocoques avec capsule. دار l'injection هذيك لا بكتيريا اللي سميناها ديبلوكوك ولكن اللي عندهم avec capsule. شنو لو ريزولتا سي لا مور دي سوري، موت الفا après l'apparition des symptômes de la maladie. ظهروا هاد لي سيمبتوم، هاد لو طو ايغو لا فيرمون دو لا تيت avec une fatigue، يعني الاعراض ديال البنوموني ظهروا في هاد الفئران عاد ماتوا من بعد. ولكن ملي دار l'injection des diplocoques sans capsule شنو لاحظ؟ بان هاد لي سوري ريست فيفونت، ما باش فيهم الاعراض ديال المرض ولكن ما باش فيهم بالمره وبقاو في الحياه. دونك كونكلي هو او كونكلي لو رول دو لا كابسول. سنجو شنو هو الدور هاد لا كابسول؟ بما ان الفئران اللي ما عندهمش او هاد لا بكتيريا اللي ما عندهاش لا كابسول وحق انها ما سببتش المرض ديال الفأر، يمكن لنا نستنتجوا بان لو سيستم ايمونيتير، جهاز المناعي ديال الفأر، هو المسؤول على القضاء على هاد البكتيريا. الو بالنسبه للبكتيريا او بالنسبه للديبلوكوك افيك كابسول اللي عندهم لا كابسول، عندهم بحال داك الغطاء كيحميهم لو سيستم ايمونيتير ديال الفأر. دونك هي غير هادشي اللي غنستنتجوا. لا كابسول جو ان رول بروتيكتور، الدور ديالو هو وقائي كي بروتيج لا بكتيريا كونتر لي ديفونس دو لوط، يعني تحمي لا بكتيريا كونتر لي ديفونس دو لوط، يعني تحمي هذاك دونك لا كابسول جو ان رول بروتيكتور، الدور ديالها كتحمي ذلك الكائن تلك البكتيريا. La capsule joue un rôle protecteur qui protège la bactérie contre les défenses de l'hôte. يعني الدور ديال الكبسول هو حماية حماية هذيك البكتيريا contre les défenses de l'hôte، يعني من داك شنو السمي ديالو،
Donc, concluez le rôle de la capsule avec الدور ديال la capsule. Donc, la capsule joue un rôle protecteur qui protège la bactérie contre les défenses de l'hôte. يعني الدور ديال الكبسولة هو حماية protecteur حماية اش la bactérie contre les défenses de l'hôte من مقاومة داك الجسم المصادف، داك الجسم ديال الفأر، الجسم ديال الإنسان إكسيتيرا. يعني كتحميها من داك لو سيستيم إمونيتير، من الجهاز المناعي ديال داك الجسم اللي دخلوا ليه. سو كي لا روندر بلو غراف، هذا هو السبب ديالها، لأنهم كيكونوا اللي عندهم هاد لا كابسول كيكونوا تري غراف بارابور أوز أوتر اللي ما عندهمش هذيك لا كابسول. Et merci pour votre attention.